Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, chers élèves, j'espère que vous allez bien aujourd'hui. Donc, اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا أهم الأحداث de chapitre 3 de la boîte à merveille. Donc, من بعد ما شفنا chapitre 1, donc اليوم غادي نشوفوا chapitre 3 de la boîte à merveille. Donc اليوم غادي نشوفوا chapitre 3 de la boîte à merveille d'Ahmed Sefraoui. من بعد ما شفنا اهم الاحداث اللي كاينين في chapitre 2، اليوم غادي نشوفوا اهم الاحداث اللي كاينين في chapitre 3. Alors chers élèves على بركه الله غادي نبداو باول حدث عندنا في chapitre 3. غادي نعطيكم لي زيفينمون ديتايي، يعني الاحداث بلي ديتاي ديالهم. دونك كيف ما عرفنا سيدي محمد كان مريض بلا فيافغ، يعني كانت فيه الحراره. بالتالي خدا 2 jours et demi de repos، يعني خدا يومين ديال الراحه. alors le vendredi après-midi، vendredi في العشيه، après 2 jours et demi de repos، le narrateur rejoint ses condisciples et nous décrit une séance d'enseignement homicide. donc من بعد يومين ونص، يعني 2 jours et demi ديال الراحه، le narrateur rejoint ses condisciples. les condisciples هما لي كامارات ديالو اللي كاين معاه في المسجد. داكوغ. شنو كيدير لنا سيدي محمد؟ نو ديكري. سيدي محمد كيوصف لنا ان سيونس دونسينيومون اومسيد، وكيوصف لنا حصه تعلميه في المسجد، يعني كيعاود لنا شنو كيديروا في المسجد. كيقول لنا بلي الفقيه كان فيه النعاس، وبانه في الاخر ديال الحصه كيطلب منهم يعرضوا عليه سوره الفاتحه ويديروا بعض الاذكار. داكوغ. دونك هذه هي اول حاجه دارها سيدي محمد من بعد 2 jours de repos. Donc chers élèves, بالنسبة للحدث الثاني اللي هو مهم، donc le retour de Sidi Mohamed qui est ébloui par la lampe à pétrole de بزيوية. donc سيدي محمد من بعد ما قضى نص النهار ديالو في المسجد غادي يرجع للمنزل، وغادي يلقى ان فاطمه بزيوية خدات واحد لا لامب ا بترول. دونك هاد لا لامب ا بترول عقلوا عليها مزيان، اللي كتمثل لنا الحداثه، لا مودرنيتي. دونك حيت هذاك الوقت كانوا كيضويو بالشمع، وبما انها دارت هذيك لا لامب ا بترول، دونك هنا كتعبر لينا على الحداثه اللي كاينه في القصه. بالنسبه لو ديني سيرفي، يعني لاله زبيده حطت لهم العشاء، حطت لسون ماري و سون فيس العشاء، يعني هو سيدي محمد حطت لهم العشاء. دونك لو ديني سيرفي، لاله زبيده use de son art، donc use de son art pour pousser son mari à se procurer une lampe semblable à celle de بزيوية. دونك هنا كنهضروا على لا جالوزي، الغيره ديال لاله زبيده والغيره ديال النساء في هذاك الزمن. دونك بما انها بزيوية خدات لا لامب، حتى لاله زبيده عطاتهم من بعد ما حطات لهم العشاء، بقات كتستعمل، يعني كتلحلح على الزوج ديالها، كتستعمل يعني لاغ ديالها بوغ بوسي باش تفال الزوج ديالها انه يشري ليها اون لامب سومبلابل، يعني نفس لا لامب اللي خداتها اسيل دو بزيوية، بحال لا لامب اللي خدات لينا، بحال لا لامب ا بترول دو بزيوية. دونك بقات كتقول ليه زعما بقات كتكريتيكي في هذيك الشمعه، كتقول انها كل 3 جور خصها تبدل، ولا كل 2 جور خصها تبدل، وانه الناس اللي مزيانين، يعني الناس اللي لاباس عليهم مابقاوش كيضويو بالشمع، كيضويو بلا لامب ا بترول. بقات كتحاول تقنع الزوج ديالها باي طريقه، ولكن دو سون كوتي في الاتجاه ديالو او من الناحيه ديالو معلم عبد السلام اتر انديفيرون، يعني كان ما مسوقش، يعني ما كانش مهتم بهذيك الهضره اللي كتقول الزوجه ديالو، يعني ما عندوش مشكل هو. دونك بالتالي هي بقات كتحاول تقنعو، وهو في الاخير رده الفعل ديالو كان كيبان انه ما مسوقش. داكو. عقلوا معايا مزيان على هذه القضيه ديال لا لامب ا بترول اللي كتمثل لنا لا مودرنيتي. دونك بعض الكلمات كيكون عندهم معنى اخر من غير المعنى الحقيقي ديالهم. داكو. حيت كيمثل لنا العصر هنا او الحداثه. داكوغ. دونك هذه هي الحاجه المهمه في هذا ليكستري، هي هاد لا لامب ا بترول دو بزيوية. الوغ شير زيليف وصلنا لو سامدي ا ميدي، يعني نهار السبت الغد ليه مع 12. دونك لو روتور دو سيدي محمد، عاوتاني نرجع لينا سيدي محمد من المسجد كي surpris de trouver une lampe à pétrole. donc تفاجئ باش لقى une lampe à pétrole. قلنا يعني ديك الغيره ديال العيالات بقات كتقنع الزوج ديالها حتى صيفط ليها هذيك لا لامب ا بترول. داكوغ. دونك accroché au mur، دونك لقاها لاصق في الحيط، لقى هذيك لا لامب ا بترول. دونك شكون اللي جاب هذيك لا لامب ا بترول؟ سي دريس
لا ابورتي لو ماتان. دونك شكون اللي جابها؟ هو دريس. دريس شكون هو دريس؟ قلنا هو دريس هو المتعلم ديال الاب ديال لونا غاتو. عقلوا عليه مزيان شكون هو اللي كيجيب لهم الخضره وكيجيب لهم التقاليه ايتترا. جاب معاه حتى هذيك لا لامب. داكوغ. دونك هذا الحدث هو retour de Sidi Mohamed qui est surpris de trouver une lampe à pétrole. دونك تفاجئ بوجود هذيك لا لامب ا بترول اكروشي او مير، يعني محطوطه لاصقه في الحيط. دريس لا ابورتي لو ماتان. جابها لينا دريس لو ماتان. قلنا دريس هو المتعلم ديال الاب، هو اللي كيتكلف ليهم، يعني الا بغاو يجيبوا شي حاجه شي سخره ايتترا. داكوغ. دونك هنايا لونا غاتور كان منبهر عاوتاني بهذاك الوجود ديال هذيك لا لامب ا بترول اللي ولات ديالهم، ولكن غادي تخرجوا من هذا الانبهار ديالو، من هذا الصدمه ديالو. كري دو رحمه غوتات كي ديشير لو سيلونس، يعني هي اللي خرجتهم من هذاك لو سيلونس. يعني جات رحمه غوتات اي في سورتير لو ناراتور دو سا توربور. داكوغ. وخرجت لنا لو ناراتور من الدهشه ديالو، يعني بوجود هذيك لا لامب بقى مندهش ايتترا، وبقى يعني تفاجئ. بالتالي هذاك الغوته اللي غوتات لينا لاله رحمه خرجت لينا من سا توربور. علاش غوتت لاله رحمه؟ دونك حيتاش اختفت ليها زينب بنت ديالها، الابنه ديالها اللي قلنا الاسم ديالها زينب. زينب اللي اكبر من لونا غاتور بسنه. دونك هي عندها 7 سنوات. داكوغ. لونا غاتور كانت عنده 6 سنوات، وزينب كانت عندها 7، يعني بيناتهم عام. داكوغ. الوغ غادي نشوفوا واحد الحاجه اللي مزيانه، هي لا سوليداريتي، يعني التضامن والتآزر ديال الجيران مع بعضياتهم. دونك سوليداريتي دي فوازين ديال الجيران دو رحمه افيك رحمه. دونك تضامنوا مع رحمه، بقات فيهم رحمه وجاو بداو كيواسيو فيها، يعني العيالات بداو كيجيو واخا ما كيعرفوش رحمه وسمعوا الرواد ديالها ايتترا، جاو بقاو كيواسيو فيها. حتى الام ديال لونا غاتور لاله زبيده واخا كانت واقع بيناتهم واحد الخصام اللي عقلتو عليه في شابيتر 1 على الجور دو ليسيف، يعني على اليوم ديال التصبيب. داكوغ. دونك كانوا تخاصموا وتناقشوا بيناتهم، ولكن فاش سمعت الغوات ديالها وعرفت المشكل ديالها جات وبقات كتآزر فيها. داكوغ. دونك هنا كتبان لينا لا سوليداريتي دي فوازين، يعني التضامن ديال الجيران افيك رحمه. سيل ا بيردو زينب دون اون فول. دونك هي تودرت ليها الابن ديالها في واحد التجمع ديال الناس بزاف. دونك علاش كان هذاك التجمع؟ كان هذاك النهار ملي غتقراو القصه غتعرفوا انه كان واحد السيد كيبيع الحوت بثمن رخيص، وكان تجمع، وبالتالي المغاربه كيتجمعوا على شي حاجه، ونسات الابنه ديالها حتى تودرات لها. داكوغ. دونك هذا هو الحدث اللي غادي يوقع لينا يخرج لنا غاتوغ من الدهشه ديالو. الوغ وصلنا لو سامدي سوار، السبت. لاله زبيده كدير واحد القضيه كتبقى تعاود للزوج ديالها اشنو وقع في لا جورني كامله. داكوغ. دونك غيسي دو لاله زبيده، يعني كتعاود ليه كيفي لو توبو سور لي زيفينمون دو لا جورني. دونك عاودت ليه الاحداث كلهم اللي وقعوا في النهار، وحتى على لو مالور دو رحمه. دونك هذاك المشكل اللي وقع لرحمه اللي هو الاختفاء ديال الابنه ديال رحمه زينب. داكوغ. دونك غران اكسبلوا دو زبيده اي بزيويه. دونك زبيده والبزيويه لقاو لينا كيون ريكيبيري زينب، جابوا زينب لاله رحمه اللي لقاوها دون اون ميزون دي زونفون، لقاوها في واحد المنزل ديال الاطفال. دونك قلنا لاله زبيده ولاله رحمه هما اللي جابوا زينب لقاوها دون اون ميزون ديال الاطفال. الوغ جودي سويفون، دونك من بعد ما لقاو زينب الخميس اللي من بعد، الخميس المقبل، يعني الخميس اللي جا من بعد ساندي، سواري هذاك غنسميوه امسيه ديال سواري دي فيستيفيتي. دونك يوم ديال الاعياد او الاحتفالات. داكوغ. اول حاجه رحمه اورغانيز ان فيت بور باردون لي مونديون. دونك نظمات واحد الحفل ديال لمن لي مونديون افوغل، هذوك اللي كيسعاو هما ما كيشوفوش. داكوغ. بور روميرسي، علاش هاد الحفل؟ يعني دات لهم طعام ايتترا. علاش؟ بور روميرسي ديو دو لوي افوار روندي صافي، باش تشكر الله حتى ترجع ليها الابنه ديالها. داكوغ. دونك هذه اول حفل. الحفل الثاني هو بوتيت فيت اونتر فام. دونك داروا واحد الحفل ما بين العيالات اورغانيزي باغ لي فوازين، هذوك الجارات نظموا واحد الحفل كي ايدي ا بريباري لو كوسكوس، وتعاونوا بيناتهم وحضروا الكسكس. دونك لاله رحمه حضرات حفل دارتو لي زافوغل، هذوك الناس اللي ما كيشوفوش العميين. من بعد ما مشاو العميين داروا لي فام حفل بيناتهم،
وتساعدوا تعاونوا بيناتهم باش يوجدوا لنا الكسكس. الوغ بالنسبه لسيدي محمد واخا هذاك الاحتفال حطوا ليه ياكل هو زينب ايتترا، ولكن كيبقى كيجي اونوي اي سوليتود والوحده، يعني كيحس بالملل والوحده. دونك اونوي اي سوليتود دو سيدي محمد كي ريكور ا سا بواط. دونك ملي كيحس بالملل والوحده كيرجع لابواط ديالو، يعني كيرجع لهذيك العلبه العجائب ديالو، صندوق العجائب. دونك شنو غادي يدير؟ لوفيرتور دو لا بواط. دونك حل هذيك لا بواط اي جو ايماجينير، بدا كيلعب هذوك الالعاب ديالو الخياليه دو ناراتور. دونك هذوك الالعاب الخياليه ديال الناراتور اللي كيلعب بهم. دونك فوالا شيرز élèves، هادو هما اهم الاحداث اللي كاينين في شابيتر 3. جيسبر كو vous avez bien compris. عندكم شي تساؤل او شي اقتراح ما تنساوش تخليو لي في لي كومونتير. et à très bientôt. Au revoir.